سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي ماشي مع الصيام. اليوم جبت لكم فيديو جديد. اليوم صايبت شهيوه ديال القطيفات او بغرير معمر بالدجاج اللي كيجي غزال ولذيذ بزاف. كنتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنساوش ديروا لايك وابوني وفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديال لنبدا على بركه الله. غادي نحتاجو 2 كيسان ديال الدقيق الاصفر. البنات هذا بحال ديال العنبه، بامكانكم تعبروا باي كاس ولكن ضروري تعبروا بهم كاملين الطحين والماء. كاس ديال الطحين بالابيض و2 كيسان ديال الماء. غادي نزيد واحد اخر. غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال خميره ديال الخبز وراس المعلقه ديال الملح وراس المعلقه صغيره ديال السكر والدجاج اللي طيبته عادي، كنطيبو عادي وكنفرتو وشويه ديال الجبن. غادي نخلطو دابا كلشي. طحين غادي نديرو الماء وغادي نزيدو وغادي نخلطوهم. دابا لنا غادي نزيدو من الماء. غادي نزيدو واحد كاس ديال الماء. يرجعوا 3 ديال الكيسان ديال الماء. غادي نخلطوهم. تشاهدوا معايا. في الاول كنطربوهم بالطراب اليدوي وعاد نديروهم في مولينيكس. غادي نزيدو الماء اضافي ماشي كامل. كما كتشوفوا معايا كيجي بهذا القوام. ما غاديش نخليوه يخمر، ديك الساعه غادي نديروه يطيب. نتوما تشوفوا معايا. دابا غادي درنا المقله ديالنا تسخن وغادي نديرو بهذا القوام. نعمروش بزاف باش القطايف ديالنا يجيو. الاولى حيت كندير دائما الاولانيه عاد كنبقى ناخذ العبارات. البوطه تكون مجهده شويه. ماشي ضروري يتقب لكم بحال البغرير، ماشي ضروري 100%. واخا كتشوفوا معايا بدا كيتقب معايا ولكن ماشي بالضروره.
خصو ضروري يجيونا محمرين من التحت، خصهم يزيدو يتحمروا. تقدر البنات طيبوهم في اي مقله، ماشي ضروري يكون هي الطيفار اولا مقله ديال البغرير، ضروري اي مقله غادي يستاق معكم. خليو شويه غير يتحمرنا، هذاك السكان اللي درناه هو اللي غادي يحمر لنا البغرير ديالنا. شتي بهاد تيتحمر غير شويه، نديرو وحده اخرى. واجي تشوفوا معايا هذيك اللي عندنا، غادي نحمروا الحشوه ديالنا بهذا الشكل. غادي نزيدو نسدوها بحال هكا، خاصها تكون سخونه، تبقى لنا سخونه ونديروها باش تسد معنا، كيجيو بحال لي سيشون. شفتوا معايا؟ ضروري تسدوهم مزيان، تسدوهم. عاد باقي غادي ندهنوهم بالبيض وندخلهم للفران. تشوفوا معايا باش تفهموا اكثر واكثر. ديما نبقى نشوفوا واش كيتحمروا. شفتوا دابا مع هادي مور هادي غادي يبقى يتحمروا لنا حيت كتكون المقله سخونه. زيدوا وحده اخرى باش تشوفوها، ممكن تصغروهم باش تشوفوا معايا. ضروري خصكم الزربه الماراطون حيت هذه كيبغي تبقى سخونه باش كتلصق معانا. وكيجيو ساهلين، ماشي بزاف مكونات موجوده في قلب المنزل. بالنسبه لي الدجاج البنات انا طيبته عادي جدا بحال اللي كطيبوه الدجاج عادي في المرقه وكتفردوه. هو خصكم يكون الدجاج ديالنا بارد، بامكانكم تعمروه بالكفته باي حاجه بغيتو، ماشي ضروري الدجاج، كفته طون اي حاجه واخا غير الجبن بوحديتو يجينا زاهر. شفتوا هي بقات تحمر لنا غير بوحديتها. نزيدكم هذه وندهنوهم. انا غادي نكمل داكشي اللي باقي، نتوما غادي تشوفوا معايا ملي غادي ندهنو. انا هذه صغرتها باش تشوفوا راه كيجي حتى صغير وكيجي غزال بزاف. غير بالفرشيط غير بشويه باش ما يتقطعش معاكم كما كتشاهدوا معايا. شتي ما خصكمش تشكوه بزاف باش ما يتقطع لكمش بحال اللي وقع لي انا، كيجي غزال بزاف. دابا غادي ندهنوه. هذا هو الشكل بعد ما ساليناهم من المقله وعمرناهم. واخا البنات كيتفتحوا معكم ماشي مشكل، هادو ما القطايف حيت غادي ندهنوهم بالبيض وغادي ندخلهم للفرن. هنايا استعملت صفر ديال البيضه وشويه ديال نيسكافيه وشويه ديال الحليب، غير واحد نقيطه وصافي. غادي ندهنوهم كما كتشوفوا، هما غادي يدخلوا الفرن مع البيض غادي يتسدوا لينا. وفي الفرن كنخليهم غير واحد 10 ديال الدقائق، غير يشدوا راسهم وصافي.
كما كتشوفوا كيعطيهم واحد الشكل غزال بزاف. وبغيتو ديروا لهم الزنجلان او اي حاجه، اللوز ايفيلي او اي حاجه باش تزينو ماشي مشكل. انا غادي نخليهم هكا. كيجيو على الشكل لي سوشون. هو البغرير المقادير ديال البغرير غير هو كيجي معمر. البنات اللي ما كيستقلهمش البغرير بنفس الطريقه، غير كنخليوه يخمر واحد شويه. انا راه خمال لي ميكوس كان طيب وجاوني شي بغريرات اولا القطايف مثقبين. كيجي في كميه كبيره ولدات بزاف ولدات. دابا غادي ندخلوهم للفرن، غادي نشعلوه الفوق والتحت غير واحد 10 دقائق ماشي بزاف. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال القطيفه ديالنا او البغرير. غادي تشوفوا الدجاج كيفاش كيجي من داخل، كيجي غزال ولذيذ ورطب. من احسن جربوه غادي يعجبكم بزاف وما غاديش يخطاكم.